يعطيكم العافية، ينعاد على الكل إن شاء الله بالخير والصحة. بتمنى كل الخير على كل اللاعبين السوريين المحترفين والمحليين. بتمنى النجاح لصفحة سيريا برو سبورت. بحب عايد أهلي، بحب عايد أصحابي، بحب عايد كل الشعب السوري. بحب بتمنى الخير إن شاء الله لبلدي سوريا، وبحب عايد الشعب الأرمني، وبحب أقول لهم باري دارينير، وإن شاء الله تكون سنة خير على الكل إن شاء الله. وبحب لكم إن شاء الله سنة 2017 تكون سنة خير على لنا كلاعبين وكشعب سوري وكجميع السوريين إن شاء الله. وبحب أوجه شكر كتير كبير لكل الجماهير السورية اللي وقفت معنا خلال عام 2016، وإن شاء الله منكون قد المسؤولية إن شاء الله. أخوكم مرديك مرديك يعني.